ديالي. حبيبي. ابو القوق. شلونك؟ اكثر شغله عجبتك بالمحل؟ الديكور والله عشت ايدك، اكثر شغله عجبتني المحل الدرج. لان اكثر شيء تاخذ صور هنا، يمكن 100 صوره اخذ هنا بهذا الدرج. بس واحدة نشرت. زين قوقية، اكثر قطعه عجبتك بالمحل؟ الاصدار مال كوجي. الاصدار الجديد؟ إيه، هاي. تيشيرت. تيشيرت الاخضر. ذواق ابو القوق. لاعبينا اغلبهم مميزين بلبسهم، اكثر لاعب يعجبك ستايله؟ انا اللي يعجبني يعني ابو اسد ضرغام. ضرغام اسماعيل. ضرغام إسماعيل. تحياتنا ضرغام أبو اسماعيل. أسد. زين، لاعب يعجبك انه يجي يزورنا للمكان ويشتري من عندنا؟ انا ما شايف ابو اسد جايك، هو ضرغام. لا، ضرغام دائما يجيني. والله؟ والله اعطيني غير واحد، باعتبار ضرغام هم زبون يمنا ويجينا. شوكان، محمد شوكان. محمد شوكان ذواق ويعرف يلبس. اعطيني كلمة لابو العيس والعلالي. ابو العيس. إيه. ال style الجديد. إيه. الايطالي ابو العلو. نورتنا ابو القوق. نورتنا. اخ وصديق وزبون ومونديالي. حبيبي.